Hello، شلونكم حبايب؟ شخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد وروتين جديد. اليوم حناخذكم ويانا شوي نفتر، نغير جو، فخليكم ويانا وانتم غيروا جو ويانا. سروجات، وين راح نروح اليوم؟ نعم. ها. نعم. شنو اللي عرف شي يقول، شنو قال، يكتب لي بالتعليقات. خليكم ويانا ولا تنسون اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس وحطوا like. يلا حبايب، خليكم ويانا. الله الله. وصلنا، قلنا خلنا ناكل يم ابو العبد شوي، الاجواء حلوه ويانا فلفلة. شنو طلبتي؟ سروجاتي، شنو طلبت؟ ايش طلبت؟ أو شلون؟ امساج. انت جوعان؟ يابا جوعان. وانت شنو طلبت؟ يابا هذا ما يريد يطلع بالكاميرا، ما يحب الكاميرا والاضواء والشهرة. يلا خليكم ويانا، شوفوا الاجواء الحلوة هنا باليرموك. وهنا اجى الاكل. طبعا سراج ما تحمل، قبل قام ياكل. انت شنو جوعانة؟ سراج، هاي شبيها جوعانة؟ ترى أليفة. ها؟ ما سويت شيء ولا تهرب. انطيتها اكل؟ يابا علي. تتباع عليك. يلا اكلي، قولها اكلي. اكلي اكلي. شو تريد هي؟ شو ما تاكل؟ اكلي.